The maritime zone of the coast of Gaza is closed to naval traffic. أعلن تحالف أسطول الحرية أن القوات الإسرائيلية سيطرت اليوم الاثنين على سفينة المساعدات الإنسانية مادلين المتجهة إلى قطاع غزة، وعلى متنها نحو 12 ناشطا بينهم السويدية غريتا ثونبرغ. وأعلن تحالف أسطول الحرية الذي نظم الرحلة على موقع تيليجرام إن الاتصال انقطع مع السفينة مادلين، والجيش الإسرائيلي صعد على متن السفينة. بدوره الجيش الإسرائيلي نشر صورة توثق لحظة سيطرته على السفينة مادلين، وذلك بعد محاصرتها في المياه الدولية. SBS عربي أجرى هذا التسجيل الصوتي مع الناشطة الأسترالية من أصول عربية تانيا صافي، والتي تنتمي إلى الفريق الإعلامي لتحالف أسطول الحرية، وذلك قبل ساعات فقط من اعتراض السفينة. أعتقد أن السؤال الأكبر الذي يجب طرحه هو: لماذا نعيش في عالم يشكل فيه إرسال المساعدات الإنسانية إلى السكان الذين يتعرضون للإبادة الجماعية والذين يعانون من الجوع خطراً كبيراً؟ لا ينبغي أن يكون كذلك. لماذا لا تتدخل الحكومات التي تمتلك كل الموارد في العالم أولاً من خلال منع حدوث الإبادة الجماعية في المقام الأول، ومن خلال فرض عقوبات على